بيصدي وانا الوحيد واقف مكاني ثابت. في ناس اختارت سكة صابت، ناس تانية اختارت سكة خابت. احساس قاسي وصعب لما الناس تشوفك فاشل، ابوك وامك واخواتك واصحابك شايفينك عاطل. قوم يا ابني اسعى وحاول، والله غلبت احاول. يا ما حاولت وقبل الجول ما يجي يطلع فاول. ما عنديش مهارة وحتى كوسة، وحوستي حوسة ودوست بعد اخر البنزين بدوسة. في كل مقابلة شغلانة يتقال لي لف نفسك بشهادتك، مدد جنب اي حيط وخد لك بوسة. رجعت فلاش باك حسبت سنين عمري 30 سنة، لقيت حسبت تاني وتالت واتخضيت. ببص في المراية كم شعراية بيضة لقيت، وابويا هو اللي لسه بيصرف على البيت. بتعامل من عيلتي على النعالة وحالتي حالة، ثقتي بنفسي راحت، النجاح بقى استحالة. نفسي اهرب من نفسي ومن حالتي ومن عيلتي ومن الدنيا، نفسي القى دنيا تانية اهرب ليها لو حتى ثانية. وفي يوم قالها لي صاحبي واللي يدلك عالطريق ما يفتش صاحب غير صاحبه، اسمع من الصديق. قال لي في قعدة ضرب حلوة بالليل عاملينها، سألته هاش ضحك قال لي بيسا، قلت له لك منها. قال لي ما تخافش مش ممكن تدمن من اول شكة. اقنعني بالليل فعلا شكت لي اول شكة. مفاصلي ساحت وارتاحت وروحي راحت، بكلم نفسي من جوه وبرغي من بره ساكت. همومي شبه تاهت والرؤية باهت في باهت، كل مشكلة كانت عندي في الدنيا ماتت وتاهت. عدت ساعات في ثانية لقيت الصحبة قايمة، دخلت بيتي وش الفجر عيلتي كانت نايمة. دفنت نفسي تحت البطانية جسمي متلج، نمت في اقل من ثانية نومة واحد متبنج. قطر الحياة بيعدي بسرعة، سنة في سنة في سنة، وانا زي ما انا من لما كان عندي سنة. هي الحياة، هو انا زهقت طلعت من الحياة، تقدر تقول مليت. صحيت وفقت رجعت تاني للواقع والعكننة، عدى النهار بطيء كأنه كام شهر وسنة. نفسي النهار يعدي بسرعة واضرب تاني، ارجع ملك زماني بعيد عن العالم اللي رماني. خلوني اضرب معاهم كل يوم وبتعزم، خلاص دخلت السكة والطريق بيترسم. فاجئني صاحبي في يوم قالها لي في وشي خفة عوم، اجيب فلوس منين ليا وليك نضرب كل يوم. شخشخ جيبك يا من قعدتنا دي تكون محروم، من النهارده مفيش ضرب ببلاش، مفهوم. روحت وتاني يوم في ميعاد الضرب جسمي اتكهرب، كرابيك في ظهري ومناخيري سايله وبتسرب. عاوز اضرب منين اجيب فلوس، منين اجيب فلوس. بدأت استلف من كل اللي اعرفه وادوس، وحتى اخواتي خدت منهم ياما فلوس دروس. كله كرهني وبيهرب مني تقلت على النفوس. 50 جنيه في 50 في 100 في 100، بسرق يوماتي فلوس من البيت وكله شك فيا. نزلت بعت كل حاجة جاتلي في يوم هدية، خلصت فلوسي لحد في يوم ما جاتلي فكرة. هي دهب امي، موبايل اختي، لابتوب اخويا، سرقتهم. نزلت اهرب من البيت وقفنا ابويا، حاول يمنعني مسكني من ايدي جامد زقيته، اتخبط في الحيط وبصلي ازاي ابنه واذيته. خد مني كل حاجة وتربس الباب غضب، ساعتها طلبت اغرب حاجة ممكن تطلب. عاوز فلوس حالا يا اما هرتكب جريمة. اتهمني بالجنون واداني كام شتيمة، بيبان كل الاوض بتتفتح عيلتي بتتفرج، لسه بيستوعبوا يمكن ده جد يمكن بنهرج. سحبت بنت اختي 3 سنين ناحية شباك، هاتوا الفلوس لارميها فجأة زاد الارتباك. امي بكت بحرقة قدامي فوقت لثواني، رميت لي فلوس وبصوت عالي ما اشوفش وشك تاني. امشي مالكش يا ابغض من شيطاني. خدت الفلوس وجريت عارف مش راجع بيتي تاني. قطر الحياة بيعدي بسرعة، سنة في سنة في سنة، وانا زي ما انا من لما كان عندي سنة. هي الحياة، هو انا زهقت طلعت من الحياة، تقدر تقول مليت. خسرت كل اهلي واصحابي بقيت وحيد، ومنين هجيب فلوس لازم الاقي طريق جديد. فجأة افتكرت جار من سني ساكن لوحده طول عمره، ابوه في عارة برا مصر وشهري فلوس يبعتله. شديته زي ما اتشديت انا لنفس الطريق، لقيت مصدر فلوس جديد وبيت ولقيت صديق. نضرب سوا بفلوسه وفي بيته ملناش ظهور، شقة سنين ابوه خلص كله في 4 شهور. وفي ليلة بنضرب جاتله مكالمة ما صدقهاش، ابوه عرف ان ابنه بيسرقه اتنقل انعاش. كل عصب في جسمي اتوتر، زودت الجرعة اكتر، الجرعة المعتادة خلاص ما بقتش تأثر. شريط حياتي بيتعرض قدام اخبار في اخبار، ضربت السم في عروقي زودته اكتر واكتر. نفسي افنى واخلص من الدنيا زي المية اتبخر، كمان زودت سنة جسمي كله اتلون اصفر. صاحبي اتفزع قام واتسرع، مالك اصفر ليه يا جدع؟ جسمك عرقان وبتترعش زي اللي من الحية اتلدع. رغم اني غرقان في العرق جسمي متلج موجوع وجع، من خبطتي جيت اسلك طولي جسمي على الارض اترزع. جسمي رافض لكل امر مني القوة اتهدت، والدنيا بتضلم تدريجي واحدة واحدة اسودت. اخر لقطة في حياتي شفتها كانت مأساة، صاحبي مرعوب وبيراقب فراقي
سنة في سنة وانا زي ما انا من لما كان عندي سنة. هي الحياة، هو انا زهقت وتعبت من الحياة، تقدر تقول مليت انا. عمري بسرعة انتهى، رجعت شريط حياتي ملقتش في حاجة عدلة تتذكر لي عملتها. حياتي راحت مني كلها ضيعتها، ندمان على كل لحظة غامقة في يوم انا عشتها. يا رب اديني فرصة تاني ارجع للحياة، همشي في طريقي صح لحد اخر منتهى. دي حاجة صعبة فعلا انك تختفي من الدنيا والناس ما تفتكركش بحاجة حلوة لوجه الله. ساعة عمري بيتسرسب بيعدي، الناس والدنيا بتتغير حتى الحديد بيصدي، وانا الوحيد واقف مكاني ثابت. في ناس اختارت سكة صابت، ناس تانية اختارت سكة خابت. احساس قاسي وصعب لما الناس تشوفك فاشل، ابوك وامك واخواتك واصحابك شايفينك عاطل. قوم يا ابني اسعى وحاول، والله غلبت احاول. يا ما حاولت قبل الجول ما يجي يطلع فاول. ما عنديش مهارة وحتى كوسة، وحوستي حوسة ودوست بعد اخر البنزين بدوسة. في كل مقابلة شغلانة يتقال لي لف نفسك بشهادتك، مدد بجنب اي حيط وخد لك بوسة. رجعت فلاش باك، حسبت سنين عمري 30 سنة لقيت، حسبت تاني وتالت واتخضيت. ببص في المراية كم شعراية بيضة لقيت، وابويا هو اللي لسه بيصرف على البيت. بتعامل من عيلتي على النعالة، وحالتي حالة ثقتي بنفسي راحت، النجاح بقى استحالة. نفسي اهرب من نفسي ومن حالتي ومن عيلتي ومن الدنيا، نفسي القى دنيا تانية اهرب ليها لو حتى ثانية. وفي يوم قالها لي صاحبي، واللي يدلك عالطريق ما يفتش صاحب غير صاحبه، اسمع من الصديق. قال لي في قعدة ضرب حلوة بالليل عاملينها، سألتهاش ضحك قال لي بيسا، قلت له لا ادمنها. قال لي ما تخافش مش ممكن تدمن من اول شكة. اقنعني بالليل فعلا شكت لي اول شكة. مفاصلي ساحت وارتاحت وروحي راحت، بكلم نفسي من جوه وبرغي من بره ساكت. همومي شبه تاهت والرؤية باهت في باهت، كل مشكلة كانت عندي في الدنيا ماتت وتاهت. عدت ساعات في ثانية لقيت الصحبة قايمة، دخلت بيتي وش الفجر عيلتي كانت نايمة. دفنت نفسي تحت البطانية جسمي متلج، نمت في اقل من ثانية نومة واحد متبنج. قطر الحياة بيعدي بسرعة، سنة في سنة في سنة وانا زي ما انا من لما كان عندي سنة. هي الحياة، هو انا زهقت وتعبت من الحياة، تقدر تقول مليت. صحيت وفقت رجعت تاني للواقع والعكننة، عدى النهار بطيء كأنه كام شهر وسنة. نفسي النهار يعدي بسرعة واضرب تاني، ارجع ملك زماني بعيد عن العالم اللي رماني. خلونا اضرب معاهم كل يوم وبتعزم، خلاص دخلت السكة والطريق بيترسم. فاجئني صاحبي في يوم قالها لي في وشي خفة عوم، اجيب فلوس منين ليا وليك نضرب كل يوم. شخشخ جيبك يا من قعدتنا دي تكون محروم، من النهارده مفيش ضرب ببلاش. مفهوم. روحت وتاني يوم في ميعاد الضرب جسمي اتكهرب، كرابيك في ظهري ومناخيري سايله وبتسرب. عاوز اضرب منين اجيب فلوس، منين اجيب فلوس. بدأت استلف من كل اللي اعرفه وادوس، وحتى اخواتي خدت منهم ياما فلوس دروس. كله كرهني وبيهرب مني تقلت على النفوس. 50 جنيه في 50 في 100 في 100، بسرق يوماتي فلوس من البيت وكله شك فيا. نزلت بعت كل حاجة جاتلي في يوم هدية، خلصت فلوسي لحد في يوم ما جاتلي فكرة. هي دهب امي، موبايل اختي، لابتوب اخويا، سرقتهم نزلت اهرب من البيت وقفنا ابويا. حاول يمنعني مسكني من ايدي جامد زقيته، اتخبط في الحيط وبصلي ازاي ابنه واذيته. خد مني كل حاجة وتربس الباب غضب، ساعتها طلبت اغرب حاجة ممكن تطلب. عاوز فلوس حالا يا اما هرتكب جريمة. اتهمني بالجنون واداني كام شتيمة، بيبان كل الاوض بتتفتح عيلتي بتتفرج، لسه بيستوعبوا يمكن ده جد يمكن بنهرج. سحبت بنت اختي 3 سنين ناحية شباك، هاتوا الفلوس لارميها فجأة زاد الارتباك. امي بكت بحرقة
قدامي فوقت الثواني، رميت لي فلوسه بصوت عالي ما شوفش وشك تاني. امشي ملكش يا ابغض من شيطاني، خدت الفلوس وجريت عارف مش راجع بيتي تاني. قطر